الطفل يحتاج ازاله اللوستين والناميات لان عنده مشاكل. الاهل يقول لك لا والله احنا استشارنا وقالوا لا تجيسونهم هذه لغايه عمر 6-7 سنوات يصير خير بعدين ان شاء الله. خلينا نحسبها مع بعض. الياهل ما يرقد زين طول الليل يفاطس ويرافس، يقوم الصبح تعبان، يروح المدرسه ما يركز، تحصيله الاكاديمي يصير نازل. هذا من جسمه. الياهل طول الليل مبطل بوزه وينافق ويتنسم من حلجه ويتقلب واسنانه تتشوه، ضروسه تتراكم، يحتاج عمليات تعديل وتقويم عقب سنين. زين هذه من جسمه. الياهل من قله النوم عنده فرط نشاط الحركي او عنده اكتئاب وخمول. زين هذه من جسمه. كله بسبه المناعه. طبعا هذا كلام مو صحيح. المناعه لها دور اللوستين في المناعه لغايه عمر السنتين. عقب السنتين انتهينا، ما لهم دور في المناعه. سلام عليكم.